Welcome to channel by car. السلام عليكم ومرحبا بكم معنا اليوم في لايف سبيسيال لا سونديرو ستريت واي. Aujourd'hui غادي نبريزونطيو لكم لا سونديرو لا ستريت واي avec toutes les options ديالها. معكم رضا جيهان من لا سوكورسال داسيا درب عمر. الوغ اليوم غادي نشوفوا لا نوفيل سونديرو لا ستريت واي. عندكم فيها اول حاجه لو شونجمون ديال لي زوبتيك كيف ما كتشوفوا هنا عندنا لو سين ديال اي من غير اللي كان في الاول. انسي عندنا لو كالوندر اللي تبدل كاريمون وعندنا هنايا لي زوبتيك. الوغ اليوم غادي نقدموا لكم لا سونديرو لا ستريت واي. كيف ما كتشوفوا اول حاجه تبدلت في لو موديل ديالها كامل. ثاني حاجه عندنا من الداخل غادي نشوفوا لي زوبسيون ديالها. الوغ اول حاجه عندنا اللي تغير هو في لا سونديرو لا ستريت واي لا فيرسون الكونفور اللي هي لا توت اوبسيون. تبدلت اول حاجه اللي زادت هي ليكرون تاكتيل، لا كليماتيزاسيون اللي ولات عندنا اوتوماتيك، او ثاني حاجه عندنا لو تابلو دور اللي حتى هو تبدل. دو بلوس ريغولاتور ليميتور دو فيتيس لا عندنا هنايا. دو بلوس ولات زادت لا كودوار بارابور لا بروميير فيرسيون. هذه اول حاجه. عندنا لي فيتر القدام واللور الكتريك. داكور كيف ما غنشوفوه. الوغ كيف ما قلت لكم عندنا لي فيتر القدام واللور الكتريك ولي سياج اي سون راباتابل. نشوفوهم. Alors, هنا عندنا la Sandero, la Streetway, le confort, c'est la toute option, avec bien sûr les jantes aluminium. Et كتشوفوا هنا les jantes ديال 15 pouces. Ainsi, عندنا le radar de recul. Donc, هذه la version اللي عندنا هنايا c'est la version la Streetway Comfort, c'est la toute option avec les options de plus. عندنا فيها كنقدروا نزيدوا alors juste pour vous montrer عندنا هنايا la climatisation automatique, عندنا les tactiles, les vitres القدام واللور électrique, ou en plus de ça l'espace ديال الطوموبيله تغير par rapport à l'ancien modèle. Alors, c'est la Sandero. Qui fait comme la Sandero, la Streetway, le confort, les options câblines, ainsi que le détecteur de pluie, la climatisation automatique. On peut même rajouter la carte main libre. On peut aussi le frein électrique. من غير هذا الفران هذا نقدروا نزيدوا ان باك دي زوبسيون اللي كيتزاد على كل فيرسيون. دونك هذه لي كولور اللي كاينين عندنا. هاد لا كولور هذه اللي هو البلو ايران، عندنا لو نوار، لو غري كوميت، وعندنا لو غري لا نوفيل كولور اللي تزادت. دونك هذه هي لا سونديرو لا ستريت واي الكونفور بلي زوبسيون ديالها كاملين. لي جانت الومنيوم، لا كليماتيزاسيون اوتوماتيك، ديتecteur دو بلوي، الفران الكتريك. Et هادو كيف ما قلت لكم ce sont des options اللي كنقدروا نزيدوهم. كيف ما كتشوفوا لا فيرسيون كامله تبدلات ني بارابور لو موديل اي ني بارابور لي زوبسيون اللي تزادوا فيه. هادشي كامل كيمكن لكم تجيو عندنا لي سوكورسال اللي كاينين في الدار البيضاء باش تعرفوا المعلومات اكثر ونقدروا نعطيكم المعلومات اكثر. الا كانوا عندكم شي تساؤلات ممكن تطرحوهم في هذا لو لايف هذا. فوالا. الوغ غير باش نوضح لكم ونعطيكم اكثر، هذه سي لا فيرسون كونفور مي ما فيهاش لي زوبسيون كاملين. اللي ناقصين فيها هو ما كاينش فران الكتريك اللي كنقدروا نزيدوه كوم اوبسيون. كيما غتشوفوا هنايا كاين لو فران نورمال. لا فيرسون اللي كانت عندنا قبل اللي هي لا فيرسون لا سونديرو امبيونس ما كانش فيها هاد لا بوسيبيليتي باش نغيروا الفران، وما كانش عندنا لا بوسيبيليتي ما كانش عندنا فيها لا كودوار. الشوز اللي غادي يبان لكم هنايا لا كودوار ولات بار فيرسون وديجا كاينه مع لو موديل. La même chose que je m'explique par rapport aux jantes aluminium. اللي هما des jantes aluminium 16 pouces. اللي في لا فيرسون اللي كانت قبل ولا لا فيرسون اللي كانت عندنا القديمه لومباس ما كانوش فيها لي جونت aluminium. حاليا عندكم لا possibilité d'avoir les jantes aluminium. Ou par rapport le coffre. Alors voilà.
Les 16 les 3 عندكم des sièges rabattables. Même le coffre تغير وتبدل. عندنا لو شونجمون اوسي ديال لو ديزاين كيف ما قلت لكم. الوغ اللي كلشي تبدل، ميم هنايا لي عروج ديال الطوموبيلات تبدلوا كما كنشوفوا، اللي ولاو مغايرين على لا فيرسون اللي كانت عندنا الاولى. لو بوطون ديال الكوفر باش كان كيتحل حتى هو تغير، ما بقاش عندنا هنايا ولا اوتوماتيكمون عندك لا بوسيبيليتي. هنا ما باينش. Le radar de recul et la caméra de recul aussi. هادو هما لي نوفوتي اللي تزادوا في لا فواتور بارابور لا فيرسون اللي كانت عندنا الاخرى، لا فيرسون لومبيونس. لي فيتر اوسي عندنا القدام واللور الكتريك من غير لا فيرسون اللي كانت عندنا الاولى. لي ريترو ولاو دي ريترو ريغلابل الكتريك و سنتراليزاسيون ديال لي فيتر كاين. الوغ سي إلا عندكم تساؤلات على لو موديل ولا كيفيه باش تستافدوا من القرض ديال على السياره، ولا بغيتوا باش ديروا الغوبريز، الا كانت عندكم شي طوموبيل قديمه كيمكن لكم تجيو عندنا لي سوكورسال باش نقدروا نقيموا لكم لو بري ديال لا فواتور، وديك الساعه نعطيوكم بلوس دانفورماسيون. الا كان عندكم دي كيسيون مرحبا بكم. ميرسي.